سلام سلام فتواتن كبرانن أمل العلم تركوا نيشنال بيتسا بسلخم سلامكم بزح ترفي للي كبرات حواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخوم دك عبيت وي معاري نيرو معنتي فيديو زخوين كعا واقا ورقي تيحدش النقار النيو واسي خديق أنيسو وشتعد دكن زاد واقا ورقي كرينا اسكا عبيري في الزامان نختكتاتلو بأخورتي عدم لشانالي حدش تسخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شر النابوركم نختا براتاتعني بتحتنا يلابو لايك شر نتقوري كعا كابلبي نامسكم كإياه مالتيو كبرات حواتي نافتا فيديو هبلكم إياه سنة زانحيت حريت لبي كما سقل عمل سبعة قدات زلاس يكون لي كربا نقال استوخي بسحيلا لحد بلس نبر قدام تشامي لي يا نس تشامي لي يا نس ما في غيا يا نس ما في غيا يا نس حلم بسبالات نابتو الشاطئ على نوالكو شابو خصبه عقبتكوان الزرفد تشا أمباركس كبرات حواتي تماليسنا تراخيمنا لنا نيلو معنتي واقا ورق نريو كاب عسى تروعة كارنت اسكاب عسران سلستن كارنت يكخون ياو كارنت مالتي مالتي نتولو نيت ورق درجة زحز مالتي نعمل حزي عسى تروعة كارنت مالت ياو بعد عسى تروعة مالتي قمنا لي أزات تروعة عسر حمش عسر دش عسر شوعة عسر شمونت عسر شعة خمي لي أزل لزدومن إنه وعد درجان هو نعملت عسر تروعة عسر حمشتن أيني بلت لكم عسر حمشتي بلت مالتيونا دق عبيت وي معري حزن عملت عسر تروعة كارنت 4% ورق أيون دحر دايلنا 6% دمو كالئ نجار كمني نهاس بجا استفرالي عينت برتا برت حاويسهم سلا زسرحوا 100% سي ورق سلا زي خونه ايو بعد عسر تروعة 4% بجها ورق يحوسو 6% دمو كالئ عينت معدنات يحوسو مالتي بخمس ايو زلكع مالتي كبرات حواتي سلزي حزين نرئي واقع بعد عسر تروعة كارات يكون بعد عسر تروعة كارنت بناي إثيوبيا جنزة عسر تحدشحن حمشتميتن مالتيو عسر تروعة كارنت عسر تحدشحن حمشتميتن وعيلنا بركس نشتن قلنا شارينا نهو سلزي ازي كرات حواتي ازي اكل لكم كالخو اتورقي بعينتو حزن امنت سخاتكم ناي كساد هابل كوني خال ناي ايد ساعة دي ولا على بديتكم تسرحوا تخليكم ازي انا زنقركم زلخو واقع مالتيو ديزاين زي وز ورقي نسخاتكم بقى خمزي وبطرا ورق ريز بحال طرا ورقي تجازوا مو كاو نا بعد مويا ورق سرح بوتا خيركم بدليتكم عينت ديزاين تسرحوا واقع يزي مالت اتي ديزاين زوز اسفقعا كلتا شحديو شح ارشدي شي حمشتيري بتا كمسو ناي بعد واقع ونهو سلازي بيانس نافتي قرص وي كعا ناي بعدتكم ديزاين غيركم تسرحوا هالهم نيشتنكو وسخيو سلازي زيا اب قمت اتيهم يا مالتيو قصيلنا نريو 15 كارنت يكون 15 كارنت بناي إثيوبيا واقع 13350 وعيلون هو مالتيو 16 كارنت خاني 16 كارنت بناي إثيوبيا واقع 13100 17 قرشن كشيت وعيلة عاوز حلفة سوم بطعم تقاني نيرو لو معنتجن حزي عاوز خلت 3 سماعات زيك الناشر إنها نهو مالتيو جن إزيك لكم كالخو مستي حوالي أيز خيط دولار من جزين لحد أنا وسخ خيرو ورقون موسخو زي قاري نجاريو مالتينا ناي ورق مجزع حساب زي لكم جزي خامج لقاليو أزيلنا نريو بعد 10 كارنت يكون بعد 10 كارنت نحنت جرام بناي إثيوبيا جنزب 14,400 سوسة أرشن وعيلون ولكم كبرات حواتي كاو 10 كارنتيو ياو مبزحتنا 10 كارنتي إنا نمرز كاو بتحت زهلو بزحي خانن جندومو 10 كارنتو ما يحيش كابزيس كاب حزيز تقاسنايو مالتيو 10 كارنت بناي إثيوبيا واقع نحنت جرام 14,850 كلتن እናትሽ የረከብ ሰዓት
ካው 19 ካረንት እዩ 19 ካረንት ብናይ ኢትዮጵያ ዋጋ ንሓንቲ ግራም 15,653 ማለት እዩ ካው በዓል 20 ካረንት ኢና ክርኢ በዓል 20 ካረንት ንሓንቲ ግራም ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ 16,870 ክሽየጥ ውዒለሎ ንብለኩም ያው እስካብ ሕዚ ክንጠቕሶም ዝፀናሕና ወርቂ ብዙሕ ኣይኾንን ምክንያቱም እቲ ብጣዕሚ ቆንጆ ወርቂ ዝበሃል ካብ 21 ካረንት ብላዕሊ ዘሎ እዩ 21 ካረንት ኣብዚ ሕዚ ዋጋ ክንደይ ንህን እንተይልና 21 ካረንት ብናይ ኢትዮጵያ ዋጋ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ንሓንቲ ግራም 17,300 ማለት እዩ እዚ ናይቲ ወርቂ ዋጋ ብቻ እዩ ካብ እቲ ወርቂ ድማ ወርቂ ሕዚ ወርቂ ዝሰርሕ ናይ ባዕሉ ናይቲ ዲዛይን ዘውፅእ ሰራሕተኛ እኒው ሓደ ካልኣይ ከዓ ናይ ገዛ ክራይ ተሓሲቡ ሳልሳይ ከዓኒ ናይ ደረሰኝ ከዓባት ተደሚሩ ክውስኽ እዩ ማለት እዩ እዚ ናይታ ወርቂ ጥረ ገንዘብ ብቻ እያ ቀፂልና ንሪኦ 22 ካረንት እዩ ባይ ዘ ወይ ከምዚ ክለኩም ከለኹ ኩሉ ናይ ሎማዓንቲ ዋጋ ወርቂ ብምሉኡ ናይቲ ወርቂ ጥረ ገንዘብ ብቻ እዩ ማለት እዩ 22 ካረንት ንሓንቲ ግራም ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ 18,100 ኣብ መጨረሻ ንሪኦ 23 ካረንት ክኸውን 23 ካረንት ንሓንቲ ግራም ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ 18,950 እናተሸየጠ ውዒለ ኣሎ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ስለዚ ወርቂ ንእሽተይ ተረጋጊዑ እንሆ ግን ድማ ያው ዋጋ ወርቂ ምስ ሸርፊ ስለ ዝኸይድ ወሲ ቀኒሰ ኣይክቐንስ ምክንያቱም ያው ምውሳኽ ይተርፉ እዩ ብሓሪት ምክንያቱም ኩሉ ግዜ ምስቲ ዶላር እዩ ዝኸይድ እና ዝሮ ግን ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ዋጋ ወርቂ ከምዚ ይመስል ሓሳብ ርኢኹም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ ብናይ ትማሊ ዝሰራሕዎ ቪድዮ ደግሞ $40 ምስ በፅሐ ንገርና ንዘልኩምኒ ኣምላኽ ፍቃድ ይኹን ማለት እዩ ኩላትና ክቐንሰልና ኢና እንደሊ ንክቐንስ ድማ ጸሎት ምግባር እዩ ክብራት ኣሕዋቲ 40 ኣይኮነን 20 ምስ ኮነ እውን ክነግረኩም እንድሕር ቀኒሱ ማለት እዩ እና ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደግሞ ኣይትረስዑ ሓሳብ ርኢኹም ኮሜንት ጻሓፉ ሰሰናዩ ባይ ባይ حريت لبي قم سجل عم الزبا قيدات زلاس